drug therapy of cough. الكوف من الأعراض المصاحبة لكثير من أمراض، وخاصة أمراض الجهاز التنفسي، وهي مظلومة دايما في الامتحانات لأن الأسئلة فيها قليلة مع إن هي أهميتها كتيرة. الكوف ما هياش نوع واحد، الكوف 3 أنواع بنقسمهم على حسب السبيوتم اللي موجود معاهم. أول نوع هو البرودكتيف كوف. كلمة برودكتيف يعني كحة معاها بلغم بتبروديوس سبيوتم. السبيوتم ده ممكن يبقى فيسد سبيوتم، فيسد يعني بيلزق زي ما احنا شايفين في الصورة، تخين. وفي هذه الحالة احنا عايزين نصلح المشكلة. ايه الأمراض اللي بيصاحبها كوف with viscid sputum؟ كرونيك برونكايتس هي البرونكايتس المصاحبة لشرب السجاير. لما بتفضل لمدة طويلة زي ما باين في الرسمة دي النورمال الفيولاي، بتبتدي يحصل ديستراكشن للسبتم بين الالفلر والالفلس اللي جنبها، وتفتح تبقى كيس كبير. الكيس ده بيحتفظ بالهواء وما يقدرش يخرجه اثناء الاكسبيريشن، فالشيست يتنفخ. دي هي الانفيزيما. النوع التاني اللي معاه فيسكاس سبيوتم هو الاثماتيك برونكايتس. اثما يعني ربو، اثماتيك برونكايتس يعني في التهاب في الشعب مع وجود اعراض الربو. الشعب بتضيق ويبقى جواها سبيوتم. النوع الثالث البرونكيكتسس. برونكيكتسس، اكتسس يعني يتسع. برونكيكتسس في اجزاء من البرونكيولز بتبتدي تتنفخ وتتملي صديد ومعاه سبيوتم. النوع الرابع سيستيك فايبروزس. السيستيك فايبروزس ده مرض كونجينيتال بيتوارث، بيحصل فيه زي الاسم ما بيقول في فايبروزس وفي سيست مليان سبيوتم. وده ما بيأثرش فقط على التشيست لكن بيأثر كمان على أجزاء أخرى من الجسم زي البنكرياس. نرجع للسبيوتم. السبيوتم ده تركيبته زي ما مكتوب وباين في الرسمة سلفيتد ميوكو بوليساكرايد. سلفيتد ميوكو بوليساكرايد يعني فيه كذا نوع من البوند. البوند الأولانية بين 2 جلايكوسايدز وبعض فاسمها جلايكوسايد بوند بين الأجزاء السكرية. والبوند التانية ما بين 2 سلفر وبعض فاسمها داي سلفايد بوند. والبوند التالتة موجودة ما بين NH2 من ناحية و COOH من ناحية تانية فهي أمايد بوند أو بيبتايد بوند. وأيضا في بوند ما بين النيوكليوسايد، نيوكليوسايد بونز. عشان أخلي السبيوتم ده مش فيسد لازم أكسر البونز دي. الأدوية اللي بتكسر البوند هي الميوكوليتكس. الميوكوليتكس دراج بتقلل الفيسكوستي بتاعت الميوكس بانها تكسر البونز اللي مخلاه فيسكس. اول مجموعة وافضل مجموعة اللي فيها البروموهكسين الشهير بالبايسولفون والامبروكسول. الدوايين دول بيكسروا الجلايكوسايد بوند، بيعملوا دي بوليمرايزيشن للبوليساكرايد. بعديهم في الاسيتايل سيستاين والكربوسيستاين اخوه. دول لان فيهم سيستاين فهم بيكسروا الاس اس بوند. في الحقيقة الاسيتايل سيستاين فيه عيوب ان هو irritant، وان لو العيان بياخد مضاد حيوي فيه بنسلين بينكتيفيت البنسلين فبنفضل عنه الكربوسيستاين. لكن الكربوسيستاين في منه انجكشن ودي لها استخدام تاني خالص بعيد عن الكحة
في علاج المريض اللي حصل له تسمم من الاسيتامينوفين او الباراسيتامول. اللايف سيفنج في الحالة دي ولازم يتاخد في اول 24 ساعة هو الاسيتايل سيستاين. النوع الثالث الكيموتريبسين. الكيموتريبسين اللي بيكسر البيبتايد بوند. الكيموتريبسين استخدامه كدواء كحة قليل جدا، ولكن في منه انجكشن وفي منه اورال. الاورال زي الالفانترن هو ده اللي بنستخدمه بكثرة، وبيستخدمه دكاترة العظام في علاج اي انفلاماتري كونديشن بيصيب المفصل، لانه بيقدر يكسر البونز اللي موجودة ما بين الفلويد اللي جوه المفصل. في كمان دواء تاني اللي بيكسر البوند اللي ما بين اتنين نيوكليوسايد اللي هو الدورنيز. الدورنيز ده نازل مينلي عشان علاج السيستيك فايبروسس. نيجي النوع التاني من انواع السبيوتم. السبيوتم تكوينه طبيعي ولكن كميته كبيرة. cough with excessive sputum. دي بتحصل غالبا في الاكيوت برونكايتس، في انفلاميشن حصل في البرونكاي، وهذا الانفلاميشن من الاريتيشن صنع لي كمية ميوكس كبيرة. انا بحتاج ان انا اكرش السبيوتم ده بره. الادوية اللي بتكرش السبيوتم بره اسمها الاكسبكتورانت. اكس يعني اوت وبيكتورس يعني تشيست، فهي ادوية طاردة للبلغم بعكس الميوكوليتيك كانت مذيب للبلغم. الادوية الاكسبكتورانت هتحاول تساعدني بانها تستيميوليت الكحة عشان تطلع الاكسس سبيوتم. عندي منها 3 انواع. نوع اسمه الكالاين اكسبكتورانت زي الصوديوم اسيتيت والبوتاسيوم اسيتيت او اي ملح في الالكالاين سايد بتاعه قوي زي الصوديوم والبوتاسيوم، والاسيديك سايد بتاعه قوي زي الاسيتيت او البيكربونات. في الحالة دي الملح ده بيغلب عليه الصفة القاعدية. لما اشرب العيان الالكالاين اكسبكتورانت بتعمل لي الكالوزس في الدم، والجسم يحاول يتخلص من الاكسس الكالي بانه يرميه في السكريشنز بما فيها الميوكاس سكريشن، فيزود الميوكاس سكريشن، يزود الووتر كونتنت بتاعت الميوكاس سكريشن، فيساعد على ان الجسم يطلعه بسهولة. عيب الالكالاين اكسبكتورانس ان هي بتعمل لي الكالوزس او بتغير البي اتش بتاعت السبيوتم. يبقى النوع الاولاني خلى الصوديوم والبوتاسيوم يترموا في الميوكس، والووتر تبعت الصوديوم بالاسموزس. لما زاد الووتر كونتنت بتاع السبيوتم الجسم قدر يطلعه بسهولة. النوزيانت اكسبكتورانت هي مواد irritant زي الامونيوم سولت املاح النشادر، وزي الإبيكاكوانا الشهير بالإبيكاك أو عرق الذهب، وزي الجوايفنزين اللي جاي من نبات الجوافة. النوزيانت اكسبكتورانت بتعمل نوزيا من غير ما توصل لدرجة الفوميتنج، والنوزيا دي بيصاحبها زيادة في إفرازات الجسم تحسبا لحدوث الفوميتنج، ومن هذه الإفرازات إفرازات الجهاز الهضمي. ادي صورة امونيوم سولت زي دواء السيدالين، دواء كحة مشهور في مصر، وادي الإبيكاكوانا او الإبيكاك سيراب، وادي الجوايفنزين بيتضاف على ادوية الكحة العادية. الادوية دي هتزود الووتر كونتنت بتاع الميوكس، انها بتirritate الجاستريك ميوكوزا، والريفلكس irritation يزود الووتر سكريشن. بس فيها عيب ان لو زادت الاريتيشن عن درجة معينة تخلي العيان يفومت، ولهذا السبب لما تتاخد لازم يتشرب وراها كوباية مية عشان اقلل الاريتيشن بتاع الجهاز الهضمي. النوع الثالث الستيمولانت اكسبكتورانس. الستيمولانت اكسبكتورانس
دي بتبقى اغلبها فولاتايل اويل زي المنثول، زي الكريوزوت، زي الجوايكول. الفولاتايل اويلز بتشتغل اكسبكتورانت من غير ما تزود الووتر كونتنت، هي بتستيميوليت الريبير بتاع الميوكس جلاند عشان تطلع لي نوعية جيدة من الميوكس. وفيها فايدتين تانيين. الفايدة الأولانية إنها أنتي سيبتك، لأنها بتقدر تموت الميكروبات اللي موجودة في السبيوتم. والفايدة التانية إنها دي أودرانت، بتضيع الريحة السيئة اللي مدية الطعم السيء للميوكس. النوع الثالث من الأدوية هي الأدوية اللي هتشتغل حاجتين، اكسبكتورانت وميوكوليتيك في نفس الوقت. ودي بتشمل نمرة واحد المية. لو جبنا مية وغليناها وشممنا العيان بخارها، وياريت نكون حاطين فيها حاجة اسمها تنكيتشر بنزوين كو أو صبغة الجاوة. بخار المية اللي بيدخل فيه الجهاز التنفسي بيساعد على الاكسبكتوريشن، والمية بتتغلغل ما بين جزيئات الميوكس وتساعد على الميوكولايسيس. والمية هي أفضل اكسبكتورانت. المجموعة التانية اللي بتشتغل اكسبكتورانت وميوكوليتيك هي مجموعة أملاح الأيودايد، زي البوتاسيوم أيودايد والصوديوم أيودايد. هي الكالاين اكسبكتورانت لأن الجزء القاعدي فيها أو البيزك هو الصوديوم أو البوتاسيوم، وده الألكالينتي بتاعته عالية. وهي أيضا irritant اكسبكتورانت، فبتشتغل نوزيا، بتعمل نوزيانت اكسبكتورانت زي أدوية الإيبيكاك اللي خدناها قبل كده. الأيودين كونتنت اللي فيها irritant. وتالت فايدة فيها إنها ميوكوليتيك، لأن الأيودين بيديناتيوريت البروتين كونتنت بتاع الميوكس، والديناتيوريشن بيسهل على الجسم الدايجيشن بتاع الميوكس. الاستخدام الوحيد بتاعها في الكرونيك نون تيوبركلوز برونكايتس، لا تصلح في الكرونيك برونكايتس بتاعت السجاير، في بتاعت التي بي، لان الانفكشن هنا بيبقى معاها فايبروزس محوط التي بي، وانا ما احبش اكسر جزيئات الفايبروزس بالديناتوريشن افكت بتاع الايودايد. ولا تصلح في الاكيوت او الازماتيك برونكايتس، لان الكحة دي بيبقى معاها اريتيشن، والاريتيشن بيزود البرونكوسبازم. تالت نوع من الكحة هي الكحة اللي ما معهاش بلغم، الدراي او الاريتانت كوف. هنا بيبقى فيه دامج للميوكس ممبرين، بيموت اجزاء من الميوكس ممبرين، وتتعرض الدينيودد نيرف اندنج اللي في السب ميوكوزا للوسط او الانفايرمنت المحيطة، يحصل لها ستيميوليشن، تعمل كحة شديدة، والكحة دي ما معهاش بلغم. دي بتحصل عادة لو الاكيوت برونكايتس كانت سيفير. هنا عندي الكحة حصلت نتيجة ريفلكس. الريفلكس ده له ريسبتورز، غالبا هي في اللنج، لكن ممكن تكون الريسبتورز دي في اي مكان تاني. يعني ممكن واحد عنده التهاب في الزور يكح، لان الريسبتور اللي في الميوكاس ممبرين بتاع الاورال ميوكوزا بدت الكحة. ايضا ممكن تيجي من الودن، لو في طفل صغير حط حباية رز في ودنه يفضل يكح ما يبطلش. الستيمولس بتطلع من الريسبتورز دي في افرنت، والافرنت ده يطلع ليه الكاف سنتر في المظلة، والكاف سنتر يرد في الافرنت للديافراجم والريسبيراتوري ماسل اللي بتانيشيت الكحة. عشان اوقف الكحة انا محتاج ادوية توقف الرفلكس ده. هذه الادوية بسميها الانتي تصف او مهدئ السعال. عندي ادوية بتشتغل سنترال على السنتر بتاع الكحة، وعندي ادوية بتشتغل بريفرال على الميكانيزم اللي بيستيميوليت الريسبتور. نبتدي بالسنترال انتي تصف. اقوى سنترال انتي تصف هو الاوبيويد، لكن الاوبيويد فيها مشكلة، فعملت ادوية بتشتغل نون اوبيويد ما تعملش المشكلة بتاعت الاوبيويد، وهي الادكشن. النون اوبيويد دي
عندي منها حاجات اوفر ذا كاونتر دراج زي الانتي هيستامينيك. الانتي هيستامينيك ده بيعمل سي ان اس ديبريشن بما فيها ديبريشن للكوف سنتر، بس في عيب ان الاوفر يوز اوف انتي هيستامينيك يخلي العيان سيديتد وعايز ينام. وفيها الكاربيتا بنتين، ده ايضا نون اوبيويد وله اتروبين لايك اكشن زي الانتي هيستامينيك، ايضا ليها اتروبين لايك اكشن، ده بينشف الريق بتاع العيان. المجموعة التانية هي مجموعة الأوبيويد. لو اضطريت استخدم الأوبيويد ياريت لو اقدر استخدم أوبيويد ما بيعملش ادكشن، واشهر واحد ما بيعملش ادكشن هو الديكستروميثورفان الشهير بالتوسيلار. في مايلدي ادكتيف زي الكودايين، وده بيديني ميزة عن الديكستروميثورفان رغم انه بيعمل شوية ادكشن، ان هو كمان انالجيسك. لو العيان كانت الكحة مع صداع زي ما بيحصل في نوبات البرد يفضل الكودايين على الديكستروميثورفان. بينما الأدوية الأوبيويد زي المورفين أنا محبش أستخدمها إلا لو كان في مبرر لاستخدام الأوبيويد، يعني في الكحة اللي معاها كانسر لانج. نيجي بقى الأدوية اللي بتشتغل بريفرال. الأدوية اللي بتشتغل بريفرال هي أدوية بتقلل الستيميوليشن بتاع الريسبتورز، بتقلل الانبوت السنسوري زي اللوزنجز. اللوزنجز بتبقى ديمالسنت، لو العيان عنده التهاب في زوره ممكن بيمص لوزنج زي الاستريبسيل الشهيرة فتقلل الانبوت اللي جاي من الدامجد اورال ميوكوزا. وممكن البرونكو دايليتورز لو العيان كان عنده برونكوسبازم، والاحتكاك بين جذر الشعب في البرونكوسبازم هو اللي بيستيميوليت النيرف اندنج. ممكن اسيب الستيمولاس زي ما هو واعمل اناثيزيا للستريتش ريسبتور اللي بتنقل الاحساس بالاريتيشن. اللوكال انستيتيك اللي بستخدمه اسمه بنزوناتيت، وده فيه ميزة انه بيشتغل سنترال وبريفرال، ولكن في عيب كبير جدا ان الاكشن بتاعه ديليد، بياخد اسبوع على ما يبتدي. عندي بقى ادوية جديدة ابتدت تظهر وتبقى بروميسنج. عندي النيو اوبيويد زي النوشيسبتين والأورفانين اف كيو، ده متسمي بالاسم ده، وده طريقة حاجة غريبة للتسمية لان في ناس سموه نوشيسبتيف وفي ناس اكتشفوه في نفس الوقت سموه أورفانين اف كيو. الاف كيو ده بترمز للامينو اسيد اللي في اوله اللي هو الفينايل الانين، والامينو اسيد اللي في اخره اللي هو الجلوتامين، وفي اللغة بتاعتهم بتتكتب الفينايل الانين بالاف مش بالبي اتش، والجلوتامين بيتكتب بالكيو. ده بيشتغل اجونست لاوبيويد لايك ريسبتور 1 او ار ال 1. الاوبيويد ريسبتور هي واحد واثنين وتلاتة، واحد اللي هو كنا بنسميه زمان الدلتا، واتنين اللي هو الكابا، وتلاتة اللي هو الميو. فالريسبتور دي ما هياش اوبيويد ريسبتورز ولكن اوبيويد لايك ريسبتورز. في كمان نيوروكاينين ريسبتورز، دي لسه في مراحل التجربة زي الاس ار 48968، وده بيشتغل انتاجونست للنيوروكاينين 2 ريسبتورز. وفي البراديكاينين 2 ريسبتورز ايضا زي الاكاتيبانت، والاكاتيبانت ده واخد ابروفال لعلاج الانجيو اديما اللي بتحصل من الايس انهبيتورز. فهذا الدواء يصلح لعلاج الكحة اللي بتصاحب الايس انهبيتورز. في ادوية بتشتغل على البروستاجلاندينز اسمها البروستانويد زي السولينداك، ده ايضا ممكن استخدمه ان انا امنع بيه الكحة اللي جاية من الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتورز، لان بيبقى سببها زيادة في البروستاجلاندين. وفي الاندوميثازين النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراج الشهير، ده بيصلح في علاج الكحة بتاعة الكرونيك برونكايتس. عندي ادوية تشتغل
ايون تشانل اجونست بتفتح الايون تشانل. في ايون تشانل اسمها كولد اند منثول سينستيف ريسبتور السي ام ار 1، الاجونست بتاعها هو المنثول، واحنا اتكلمنا على المنثول قبل كده كستيمولانت اكسبكتورانت، فهو ايضا انتي تصف. وفي البوتاسيوم تشانل اوبنر زي البيناسيديل اخو المينوكسيديل، وهذا الدواء كان ابروفد فقط لعلاج الهايبرتنشن، لقيناه بيجيب فايدة في مرضى الكحة.